اهلا وسهلا بيكم تاني. النهارده هنتكلم عن حاجه بتقابل كل حامل تقريبا، صداع في الحمل اللي بيزيد وازاي نتغلب عليه من غير ما نضر البيبي. اولا، ليه الصداع بيزيد في الحمل؟ التغيرات الهرمونيه، هرمونات الحمل وخصوصا هرمون الاستروجين بيؤثر على الاوعيه الدمويه في المخ وبيسبب الصداع. قله النوم او التعب، الحمل بيخليك تحسي بتعب اكتر وده بيسبب الصداع. الجفاف، لو مش بتشربي ميه كفايه الدماغ بتكون اول حاجه بتعاني. انخفاض السكر، لو ما اكلتيش كويس السكر بينخفض وبيسبب صداع. التوقف عن الكافيين، اللي كانت معتاده على شرب شاي او قهوه كتير، التوقف المفاجئ بيسبب صداع زي صداع انسحابي. احتقان الجيوب الانفيه، الحمل بيزود الاحتقان وده بيسبب صداع زي جروب في الجيوب الانفيه. ثانيا، ايه انواع الصداع في الحمل؟ في صداع التوتر بيكون زي ضغط حوالين الراس وده بيحصل بسبب الاجهاد او قله النوم. الصداع النصفي بيكون نص الراس وبيصاحبه غثيان، حساسيه من الضوء او الصوت، وبيزيد في الحمل بسبب هرمونات الحمل. ازاي نتغلب على الصداع من غير ادويه؟ اشربي ميه كتير، حاولي تشربي على الاقل في اليوم 8 كوبايات ميه. نامي كويس، خدي قيلوله لو محتاجه ونامي في ميعاد منتظم. كلي وجبات صغيره ومتكرره عشان السكر ما ينخفضش. ابعدي عن الاجهاد والتوتر، خدي وقتك لراحتك ومارسي تنفس عميق. كمادات بارده، حط كيس تلج على جبهتك او ورا رقبتك لمده 15 دقيقه. مساج خفيف لرقبتك وكتفك. جو هادي، ابعدي عن الضوضاء، ابعدي عن الاضواء القويه، عن الاصوات العاليه. ايه الادويه الامنه؟ بوصفه الدكتور طبعا. الباراسيتامول هو المسكن الامن الوحيد في الحمل، لكن خديه باقل جرعه ممكنه. بلاش مسكنات تانية زي البروفين او الاسبرين لانها ممكن تضر البيبي. امتى تروحي للدكتور؟ فورا. لو الصداع شديد جدا ومفاجئ ومش بيختفي بالمسكنات، لو مصاحبه زغلله في العين او تورم في الوجه او الايد، ده ممكن يكون علامه تسمم حمل. لو مصاحبه ضغط عالي، لو في حمى، تيبس في الرقبه. هل الصداع بيضر البيبي؟ الصداع العادي لا يضر البيبي، لكن ممكن يكون مؤشر لمشكله كبيره زي تسمم الحمل، ده بيبقى خطر. الخلاصه، الصداع في الحمل حاجه مزعجه لكن غالبا بتكون مؤقته وبتختفي مع الراحه وشرب الميه. ثقي في جسمك، ولو محتاجه مساعده استشير الدكتور. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشيروه لكل الحوامل اللي ممكن تكون محتاجه المعلومه دي، واكتبوا لنا في كومنتات اذا كان عندكم حلول تانية للصداع نفعت معاكم.